Allez, lève tes doigts. Lève tes doigts. Comme ça. Ah. Chauffer de l'eau dans la bouilloire. La bouilloire. والقناه الثانيه هي ميدي ان تي في مغرب. هذه تقدر تلقاها من داخلاش لعندك، ها هو لا فريكونس ديالها. هذا التردد هذا غادي تشدو غادي تدخلو. بسم الله. السلام عليكم. Mes frères et sœurs, bonjour. Aujourd'hui, une vidéo très spéciale, très utile, très profitable pour vous, Inch'Allah Rahman Rahim. علاش؟ هي راه بسيطة جدا وغادي تكون سبيسيال. بارفوا بعض الأحيان الحلاوة واللذة ديال الأشياء كتجلى في البساطة ديالها. لو فيت لكونها أنها تكون بسيطة كتكون زوينة وكتعجبنا. بحال غير ميسي كيلعب كرة، اللعب ديالو راه تيلعب لعب سامبل، راه ما كيديرش عمره في خاويه بزاف وطوع الكره من هنا ولا من هنا ودير داك اللعيبه بزاف، ما كاينش داك الزواق بزاف، عنده لعب سامبل تقريبا لا حكرتي مزيان. وفوالا كيدي ديما الكره الذهبيه. البساطه ديال اليوم كاينه في المنزل ديالك. المراكز الكبار اللي كيعلموا اللغات اللي كتمشي كتحط فيهم فلوس باش انك تتعلم اللغه وكتحط فيهم ماشي هذاك 200 درهم ولا سميتو في الشهر، لا كثار. كيعتمدوا على دي زاتوليي، ورشات، كيديروا ورشات ياك باش كيعلموك. هاد الورشات بطبيعه الحال تيكونوا فيهم دي زاكتيفيتي، انشطه كيكون فيهم الحوار، ديالوج، باش كيعلموك التواصل وكيعلموك وكيحبوا لك اللغه وكتولي كتعجبك. ما كتبقاش غير داخل القسم وعندك سبوره وخصك تتبع مع الاستاذ وحفظ هادي وكتاب وسطر، لا كيعلموك بواحد الطريقه زوينه وكتعجبك وكتلقى واحد الحلاوه كتستمر معاهم. دونك حط فلوسك تيعلموك. هاد الورشات تقدر انت ديرهم في الدار، في المنزل. الدار كندوزو فيها وقت كبير بالاخص البنات. هاد الوقت كيفاش تقدروا انكم تستثمروه؟ ولا راك انت كدير الانشطه ديالك، كتشقى داخل الكوزينه كدير هادي، عندك كتخمل، كدير بلان شوز، بزاف د الحوايج. هادو كيفاش نقدر نرجعهم انا كيعودوا عليا بالنفع؟ انا كنتعلم منهم و ميم طون كنقدم واحد الخدمه للمنزل، كنجمع الدار، كنعاون الوالده وسميتو، وهذا الشيء غادي يعود عليا حتى انا بالنفع. جو كومونت اعلق كومونتير، كدير ان كومونتير، ما تنساش تخلي الكومونتير حتى هنا لتحت. عارف كومونتير ياك هو التعليق. لو فيرب كومونتي يعلق او علق، جو كومونت هي اعلق، جو كومونت. جو كومونت فين غادي ديرها؟ غادي ديرها في الكوزينه، غادي ديرها في الصالون، غادي ديرها كتشطب. هنايا ملي كنبغي ندير اي حركه، دخلت للكوزينه بغيت نسخن اتاي ولا بغيت نعمرو البراد، شنو هو المقراج، شنو هو نسخن. ما تنقولش لك هاد المصطلحات خاصك تكون عارفهم، لا ما تكونش عارفهم. شتي المقراج دابا ما عرفتيش ياك، ولا البراد ما عرفتيش، ماشي مشكل، لا ماشي مشكل. غادي نمشي نقلب عليه هو نيت ونحطو نجي نستعملو. وملي نكون ندير شي طاش في الكوزينه جو بارل، كنهضر، جو براتيك، جو كومونيك، اي حاجه كنعلق عليها. Je commande, comme toujours, d'abord je dois. Alors, que dois-je faire? Que dois-je faire? Qu'est-ce que je suis en train de faire? Je suis en train de préparer le thé. La première des choses que je dois faire, c'est de préparer de l'eau. Chauffer de l'eau dans la bouilloire. La bouilloire. Donc, je dois avoir une l'eau chaude. Donc, souvent, on ne dit pas l'eau chaude, mais l'eau chaude. حيت بزاف كيسحب ليهم بان الماء راه ماسكولين. الماء ماسكولين مذكر بالعربيه، ولكن بالفرنسيه راه فيمينين. كنقولوا الماء بارد لو فرواد، والمسخون لو شود. Je dois avoir de l'eau chaude. خاصني المسخون. Alors, que dois-je faire? شنو خاصني ندير؟ Que dois-je faire? Je dois bouillir de l'eau. Je dois bouillir. Bouillir, يسخن. Ou bien chauffer. Je dois chauffer de l'eau. Je chauffe ou bien je boue
de l'eau ici dans la bouilloire. Je bois ou je chauffe. Et après, je prends ce récipient-là, la théière. La théière, هو البراد. Et dans laquelle je mets les graines de thé. كنديرو فيه الحبوب ديال الاتاي. De préférence, on utilise un feu doux. De préférence, on utilise un feu doux. خصنا نديرو العافية تكون خفيفة comme ça. ولكن إلا كنت زربان, si je ne veux pas se tarder, j'accélère et j'augmente le feu comme ça. Donc j'ai accéléré pour avoir le thé très rapidement. J'ai pas du temps pour attendre. Mais de préférence, من الأفضل de réduire le feu, comme ça. Utilisez juste une température ou bien un feu doux. حتى الوليدات الصغار يقدر يكون عندكم شي وليد في الدار ولا عند عائلتك ماشي في الدار، يكون ولدك ولا ولد اختك ولا ولد خوك ولا شي حاجه، غير ملي تكون عند لا فامي بحال هكا كتمشي لعندهم كيعجبونا الدراري الصغار نبقاو نلعبوا معاهم وكتبقى تبدا الصوت ديالك ديك المشيشه هذاك الخيب وكتلعب معاهم وكيعجبك، كترتاح مع الدراري الصغار. بعض المرات ملي كنبغيو نهضروا ما كنقدروش نهضروا قدام شي حد، شي بيرسون ما كنهضروش قدامه، كنخافوا نديروا دي زيرو، ولا درنا دي زيرو غادي روماركيهم وكنخافوا انه يحاسدنا ولا شي حاجه، ولا يقول لك انت المستوى ديالك ضعيف ولا ما كتعرفش تهضر ولا عوجتي هذه ولا ينقص منك ولا اي حاجه. الدراري الصغار بقى تهضر معاهم، بقى تهضر مع الوليدات الصغار، فهمتي؟ حتى الا كان عندك واحد الوليدات الصغير مثلا بغيتي تعلموا الفرنسيه ان شاء الله من الصغر، حيت العربيه راه غادي تتعلمها حيت هو كاين في المغرب اللغه الفرنسيه يقدر ما ياخذهاش الا بالاخص الا قررتي في البيبليك ولا شي حاجه، الا بغيتي انك تولفها ليه من الصغر بقى تهضر معاه من الصغر. شفتيه كيدير غير واحد الحركه نمشي نشوف هذيك الحركه شنو سميتها، نقلب عليها ونبقى نقولها ليه، كنتعلم انا وميم طون حتى هو كيبقى يسمعها. هو اللي قلتي غادي يبقى يضحك مسكين، راه ملي كتكون كتهضر راه اللي قلتي خطا ولا قلتي صحيح راه ما تيحاسبك ما حتى شي حاجه. مثلا دار صبعو في فمو نقول ليه حيد يدك ما تلحش صبعك، حيد يدك من فمك. Monsieur Amir, pourquoi tu lèches tes doigts? Pourquoi? Il ne faut pas lécher les doigts. Allez, lève tes doigts. Lève tes doigts. Comme ça. Ah, d'abord, tu es très jolie. Tu es un beau enfant. Tu es très beau. Tu vois? Tu ne vois pas. واخر حاجه هما القنوات اللي كاينين في التلفاز عندكم في الدار وما كتعلمش، يلاه كتضل مقابل ليا دوزام ولا مشعل شي قناه تيهضروا لك على الكوفيد ولا كيهضروا لك شي تخربيقه بحال هكا. عندك تي في 5 موند، هذه راه معروفه ياك، تي في 5 موند ها الفريكونس ديالها غادي نوريه ليك، ها هو دخلوا لعندك ياك، قيدوا الا ما كانش عندك في الدار سير بحث عليها. والقناه الثانيه هي ميدي ان تي في مغرب، هذه تقدر تلقاها من داخلاش لعندك، ها هو لا فريكونس ديالها، هذا التردد هذا غادي تشدو غادي تدخلو وغادي تولي خدامه عندك ان شاء الله. ها هما جوج القنوات عندك في الدار، بقى تشعلهم، بقى غير لو فيت انك تبقى تسمع الفرنسيه بزاف وهذه حتى هو غادي يساعدك. دونك هذاك ليكوت راه مزيان بزاف وكيساعدك، حتى ودنك كيتسرحوا ولسانك حتى هو كيبغي يهضر. ها انت كتصنت وكدير الورشات ديالك في المنزل وكتهضر، والعام سيدي راه طريقه مزيانه بزاف وغادي تساعدك ان شاء الله باش تبوستي، باش تطلع وتحسن مستوى اللغه الفرنسيه ديالك. كوم توجور مازال كنشارك معكم في هذه السلسله ديال تعلم اللغه الفرنسيه، كتوبه، طرق، دي فيديو في يوتيوب، قنوات في يوتيوب وقنوات في التلفازه ديالك في الدار، كيفاش تقدر انك تستثمر
وتعلم منهم ان شاء الله. وحتى ملي تبدا شي طريقه كتخدم بها الا مليتي منها عاود رجع لهاد لي فيديو هادو، راه غادي يعاودوا يموتيفيوك، يعاودوا يديكلونشيوك. وبالنسبه للدراري الصغار ملي تبغي تقول ليه واحد الكلمه ولا واحد التعبير وما تعرفوش، هذاك هو لو ديكليك بالنسبه لك، هذاك هو ليليمون ديكلونشور، هو ديك النقطه اللي غادي دير لك التحول، دير لك واحد لا ترانسفورماسيون باش انك تولي عندك واحد لا كيوريوزيتي وتمشي تبحث وشنو هي هذه وشنو هي هذه باش نقول ليه المره الجايه. حيت احسن طريقه للتعلم هو انك تعلم. دونك انت غادي تمشي تتعلم باش انك تعلمه هو، وكتولي هنايا مدروك خاصك تمشي تقلب على الحاجه باش تجي توريها ليه، باش المره الجايه تقولها ليه. ومزيان تدخل في هاد لونغاجمون، حيت بعض المرات ملي كنكونوا داخلين في واحد لونغاجمون مع شي حد واحد اخر بزز منا كنتزيرو كنبغوا نديروه لا راه سميتو، ولكن الا كان غير مع نفسك نتايا ما كديروش. دونك مزيان تدخل في واحد لونغاجمون غير مع الوليدات الصغار بحال هكا، مع الكوزينه ومع التلفازه ومع التخمال وهذا الشيء الاخر كامل. متفقين؟ يلا مازال ان شاء الله نزيدكم. تهلاو في راسكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.